بداو ينوضوا. صباح الخير زبائننا الكرام، محلات شيكي بيجاما. صباح الخير عليكم. هاي طلعوا لنا ال live هذا بنعطيكم حاجة جديدة دخلت لنا اليوم. السلعة ثاني اللي كنتو تحوسوا عليها من قبل راه عاود دخلت، عندنا بضاعة كاينه quantité ان شاء الله الناس كل تدي. كاين غير 5 سيريات برك. وينكم هذا؟ بسم الله يا رب. هم يشوفوا ويرقدوا. رانا في وهران. وراكم هذا، بارطاجيو لنا ال live، طلعوا لنا ال live، كومونتيو بناتكم جديد. ها ديروا لكم live على الصباح باش تجيو تلقاو السلعة. الاحمر اللي لابساتو المانكا. ام يوسف، حتى حنا رانا هنا ورانا جديد بالسلعة برا. l'ensemble الاحمر اللي لابستو المانكا، تحوسي هذا اختي؟ روح زكي، ترى زكي اروح كم تليفون نوريو لهم السلعة اللي كاينه. عيط اليونس. نعتونا ما يوسف السلعة، واش كاين جديد، واش كاين قديم، واش راه يعاود دخلت، راه داير quantité كبيرة، les couleurs شادين ان شاء الله، كاين ال vert، كاين الحمراء. خمسة راهي متوفرة، راهي كاينة. Finition là. دخلتنا هذه راكم تعرفوها. القباية ثاني جاتنا جديدة، يعني هو موديل قديم وعاود دخلنا هاد les couleurs. الموديل هذا ثاني راه دخل. كريم على بالك كريم. كاين هذه راكم دومونديتو عليها بزاف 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 بزاف، راهي عاود دخلت الامور راكم تعرفوها. هاي couleurs ثاني شادين بالبزاف. زين. السلعة راهي كاينه ومتوفره. مرحبا بكم. يسقسي فينا على ال prix دوك شوية برك نطلقو ب les photos ب les prix ليها كل موديل وال prix تاعو. ومرحبا بكم. هيا ولينا حركونا demandيتو على السلعه، السلعة راهي جات، راهي كاينه، راهي متوفرة وجبناها لكم على الصباح بكري بان اللي تلحق تدي. مرحبا بكم toujours chez Kipijama.